هات يا حاج نص ازازه الزيت ديت عشان عايزين نقلي السمك. ليه؟ ده ازازه الزيت بقت ب 30 جنيه. اقول لك حاجه؟ اشويه. مش في سمك مشوي؟ هناكله مشوي مش مقلي. ايوه. لا اله الا الله. طب هات طيب شويه عشان احمر البطاطس. مفيش احلى من البطاطس المهروسه. الله، شويه بطاطس مهروسه بالبيض. اوف على الجمال. اسلقيها. حاضر حاضر. طب هات شويه بقى احمر بيهم البيض اللي هنحطه على البطاطس المسلوقه. ايه؟ ايه ده فاتتني دي. لا البيض ده. طب اسلقيه. مش البيض بيتسلق؟ شويه ميه كده وحط فيهم الكام بيضه بتوعك وارفعيهم على النار. احنا كده كده سارقين غاز عادي. هات يا حاج شويه زيت عشان اسخن بيهم الفول، مش هسخنه بميه. ما بيتسلقش الفول. طب ايه الحل؟ ملوش حل. طب خدي بقى امري لله. خدي. مش فاهم هنفضل في التبذير ده لحد امتى؟ امسكي.